كاملة. يعني أنا بابايا وأنا صغرر وأنا صغننه كان بياخد رأيي في حاجات كبيرة، وأمي كمان، أنا وهو أصدقاء وأنا طفلة كنت أقول على كل حاجة حتى لو حد عاكسني في الشارع. كنت تقولي له؟ آه طبعا. لما انفقدت والدك حسيت انفقدت إيه؟ ما حسيتش إن هو مات، أنا دخلت عليه أنا شايفاه بيتنفس، فقلت لهم أنتوا بتعيطوا ليه؟ بابا عايش، وبابا كان قمر، بابا كان شكل أنور وجدي، بابا عارفة ستايل حسين السيد الشاعر أنور وجدي، الناس الجانات وحنين قوي. وبابايا اللي كان في كان فاتح بيته لكل أهله وإخواته، واللي في جيبه مش ليه، كريم جد جدا جدا وحنين جدا. طب انا اقول لك على حاجه، مره ولاد عمتي بقالهم كتير ما شفتهمش من وانا صغيره بسبب شغلي وهنا وهنا وهنا، فرحت فلقيت فبقول جمله فبقول لها خلاص يا ابو سينا اللي عاوز يشيل يشيل، قالت لي ده كلمه خاله، قلت لها ايه استني. وانت ما كنتش سامعاها منه؟ اه وانا ما كنتش اعرف. قلت لها هو ده دي كلمة بابا يا بوسينة؟ قالت لي اه خلو كان دايما يقول كده، اللي عاوز يشيل يشيل. الله يرحمه. يشيل في أي حاجة بقى. بتضحكي على حد، بتاخدي حقي مش حقوقك، اللي عايزة تشيل يشيل لو تقدري يعني. فكان مسالم جدا جدا. لغاية دلوقتي حاساه موجود معاكي؟ اه طبعا طبعا، وساعات بيوحشني، مش ساعات، ساعات ببقى عايزه احترام، يعني عارفه لما تتحرمي من اي حد في الحياه بتلاقي حد بيدعم بيقف جنبه. طب فاكر ليه؟ احيانا ببقى عايزه دعم والدي في حاجات كتير، بس ربنا معايا في كل حاجه جدا، يعني ربنا مش سايبني حتى في نفسي. بس وحشني بابايا، انا ما كنت بنام تلاقيني حضناه وحاطه رجلي عليه كده، انا بعمل كده في مخدتي الى الان، يعني لازم في اي اوتيل اقول لهم هاتوا لي مخدتين عشان اعمل الحركه دي لا اراديا، واحده تنامي عليها والثانيه تحضنيها. اه انا امي كانت تقول لي انت مش بنتي، انت جوزي، خليك شلت المسؤوليه. كانت تقول لي المسؤوليه كلها، يعني كانت تقول لي انت مش بنتي انت جوزي، جمله كبيره قوي يا رغم. جمله كبيره قوي، عارفه الزوج يعني ايه؟ يعني انت الراجل بتاعي، انت سندي، سند بالحياه الامان. يعني مثلا قبل ما تنتقل الى رحمه الله تعالى بالظبط، لقيتها بتقول لي ايه؟ خدي بالك من اخوكي الكبير، خدي بالك من احمد، كان احمد اخويا كان عايش، خدي بالك من ميرفت، وراحت انا بيني وبينها اشارات. فانا مستنيه، عارفه السيده اللي جوايا الطفله اللي هي طول الوقت عايشه مستنيه، طب انا مش قادره اقولها. فقالت لي انت بقى مع الله. شلت كل ده؟ شلته وفرحانه بيه الحمد لله.